السلام عليكم لخوتي خواتاتي العزيزات الغاليات، ومرحبا بكم والف والف الف مرحبا في هذا الفيديو. هذا الفيديو زوين، هذا الفيديو ديال اختكم مرأة بسيطة ام جوج وليدات كتشارك معكم حياتها. كنتمنى منكم تقبلوا علينا وتقبلوا عليا وعلى وليداتي وعلى البساطة ديالي. حنا راه بساط، حنا راه ما كرهناش نوريكم شي حاجة نيت، ولكن هادشي اللي عطا الله. حنا كنتشاركوا معكم حياتنا كيف ما هي، حياتنا عادية، بالعكس حنا كنشاركوا معكم غير حاجة زينة. الله يسهل عليكم كاملين يا ربي ويوفقكم. واليوم جيت نبشركم وجيت نفرحكم باني راني رجعت نبيع الخبز والمسمن ان شاء الله، حيت واحد النهار كنت بعته وشاركته معكم، ما خلاونيش وليداتي. واليوم رجعت عاوتاني، بغيت نجيب رزيق حلال وبغيت نترزق على وليداتي. والله يسهل على اي واحد ولا اي وحده كيف ما بغات تكون، يا رب تسهل على جميع الامهات وجميع البنات وجميع الناس، يا رب تسهل لكم كلكم كلكم. اليوم كيف ما كتشوفوا الحباب، انا نط مع 9، نط كيما نط، فطرت وليداتي، جمعت الدار كاملة، شطبتها، الماعن ما غسلتهمش حيت ما كاينش الماء. ناضت امي صراحة بكري، عمرت الماء بعد، شدت لي حشت الماء، صافي الماء ما كاينش، بنغسل الماعن اوني ما كاينش. المهم، عندي اليوم الصابون عاوتاني، الصابون ما غاديش نصبر اليوم، مقطوع عندنا الضو، الصباح مقطوع عندنا الضو، مع بين الدراري وما بين الصابون وما بين العجينة وما بين الغدا وما بين الفطور، ما غاديش يكفيني وما كفانيش. غادي ان شاء الله نعجن مسمن هنايا، غادي نعجن ان شاء الله الخبز، باش نعجن الخبز ونعجن المسمن بجوجهم غادي نديهم ان شاء الله. كنتمنى منكم تدعيو معايا ربي ييسر ليا الامور، وكنتمنى منكم الا شفتوا شي ملاحظة تجاوبوني عليها، الا كانت شي حاجة انا ما تنعرفهاش قولوا لي باش نستافد منها، حيت كاين الناس اللي تيعرفوا وكاين الناس ما تيعرفوش، وحنا كنا ما زدناش مع كنعرفوا، حنا غير تعلمنا وانتم غير تعلمتوا، وتا واحد ما تزاد مع متعلم. راه كاين اللي ما عارفش وكيوروه غير الناس وكيتعرف وكيولي تيعرف، تا واحد ما تزيد معلم. الانسان غير واحد ما يعيب في الاخر وصافي. اما ماشي انا نقول لك عارفه صافي، راه انت خصك تعرفي، حتى انا راني عاد تعلمت من الناس. هادشي اللي كاين الحباب، حتى انا كنشارك معكم واحد الحاجة كنشاركها عادي جدا، عادي كنشاركها كاني انا الناس وراوني، كنشاركها حتى انا بحال هكاك. هنا الحباب راه خاصني نمشي للحانوت، خاصني الصابون اوني باش نغسل الماعن ما عنديش باش نغسلهم، خاصني نجيب طابله باش مني نخرج نبيع القرميده، حيت شفتو الميده. واللي تابعني يقول لي هذا هذا وهذا ده واش يا ماما، قول لي ده باقي مسكين ما يهضر ما حتى شي حاجة، راه تبارك الله غادي في عامين، باقي ما شي عامين، شي 4 شهور قال 4 شهور ولا 3 شهور شحال، طال شهر 7 قال 15 يوم. ايوا الحباب انا غنمشي دابا للحانوت نتقدى شحال من حاجة خاصة للدار مهمة، ماشي شي حاجة خاوية ولا شي حاجة ضرورية، حاجة ضرورية. انا ما والله ما تنجيب اخوتي شي حاجة خاوية. شو راه دارت لي صندالطه، زيد زيد. كيف ما قلت لكم الميده الكبيرة كندخلها للكوزينه وما كاينش في دخل، وما كاينش اللي بغى يخرج برا ما يقدر، اللي بيدخل الطواليت حاشاكم ما يقدر، اللي بيدخل الكوزينة ما يقدر. هادشي اللي كاين حباب. انا قلت نديباني بهادي مهرسه، نديباني بها واخا تا عييت ما نلصق فيها تا عييت والو، نديباني بها. ولكن دابا انا بغيت هادي صراحة نفعاتني الحباب، هاد الطابله الصغيرة. هنا تقديت ميكا باش نغطي مسمن الخبز، وتقديت جابيل واوني وتيت، صافي هادشي اللي تقديت. هنا الفينو راه ما بقاش عندي، بقى عندي غير شوية. الدقيق الابيض حتى هو الفورص حتى هو راه تقديت غير شوية. قولي عافاكم من الاحسن واش من الاحسن انا المسمن ضروري ندير ليه، المهم انا كنشوف الناس كيديروا ليه ممتاز، الممتاز والفينو تاني دا هو المسمن. هادشي اللي كنشوف. المهم باش ما كان ردوا عليا، الله يسهل عليكم يا ربي، الله يوفقكم. المهم الحباب هاد الطابله اللي جبت هاد الصغيرة صراحة عجبتني بزاف بزاف، صراحة ما نكذبش عليكم عجبتني وحمقاتني، ماشي عجبتني بزاف. ولكن انا من مشيت وبعت عليها، صغيرة بزاف الحباب، ما هزاتش ليا الخبز المسمن. وإلا زدت شي حاجة من غير الخبز والمسمن ما كاينش فين نحطها، وانتم عارفين العواشر ورمضان نحاول نزيد شي حاجة بحال هكا ما كاينش نحطها. عافاكم لما فيدوني الله يسهل عليكم. ما عرفتش شنو ندير والله، واش نبقى نديرها هذه وهذه صغيرة اصلا، بان لي انا غنمشي نجيب ديك الاخرى، ديك كبيرة، عطاني وحده كبيرة كي ماشي بحال هذه، هي طويلة كتنص الرجين ديالها، حيت انا ما عنديش فاش ندي داكشي، ما عندي لا كروسه لا حتى شي حاجة. عندي غير poussettes ديال ولدي كنديرهم فيها، والله الا عا كنديباني وصافي. دا كنوصل وانا بعيدة على الشارع، فهمتوا؟ كنمشي واحد شوية، انا ساكنة في ال village ولكن بعيدة واحد شوية، خصني نتمشى نخرج الشارع شوية. صافي الحباب، وكيقول لي واحد الراس نرد هاد الطابله ونجيب ديك الطابله اللي عنده. هاد الطابله شريتها ب700 والطابله اللي عنده دايرة 100 درهم. انا جاتني غالية، انا عجباتني ولكن جاتني غالية، دايرة 100 درهم. انا ما كرهتش نخليها هذه، امي قالت لي خليها صغيرة وجيب الاخرى، ولكن قلت لامي انا بالنسبة ليا جاني قاصحة شوية، ما نقدرش دابا انا نخليها هذه ونجيب الاخرى، ما قدرتش، انا ما تخيلتش بها صراحة. صافي الحباب، دابا غادي نطيب مسمن، راني كنلولب فيه، غادي نصاوب ان شاء الله الملوي، ولكن الملوي اشطر عليا ليه ضربوا ليا البرد، ضربوا ليا البرد، ما خاصوش يضربوا البرد، ضربوا ليا البرد الشرجم محلول، حيت انا حليت الشراجم، راه هنا ما دايرش البوله، راه غير الضو عادي، راه الضو تاع الزنقة، شي شراجم مش حزينين. صافي ما درت لا بوله لا حتى شي حاجة، بحال هكا كنديرها، ضربوا ليا البرد اخو دخل من الشرجم. ايوا صافي الحباب، هنا راه ولدي ماشي خليني ندير شي حاجة، ولدي هنايا راه قال لك والو شديني قدامك، راه هو مسكين مرة كيبي يحس بالحنان وكيجي يجلس ليا في الحجر ديالي وما قديت الحباب نقول ليه نوض حيد عليا وليدي، راه دابا انا كنحيد كنقول ليه سير في حالتك، ولكن هنايا بغيت نعنقو واحد شوية، قلت ليه واحد شوية مسكين بيجلس حدايا، انتم باش يتفرق عليا، باش نقول لكم والله الا برزتني نيت، انا عطيتها الطاوه ديال السكر باش يمشي بعد مني. هنايا راه كل مرة كنمشي نطلع بنتي كاينه الزنقة، عطيتو ليه هدي معاه تخرجوا، حيت ما خلانيش طيب كما بغيت، ولكن بنتي ما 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 جالسة في بلاصتو، ما كتردش ليه البال، هي براسها وخاص لي يرد البال ويحضيها. والله الا هاد الفيديو كنمونطيه لكم في الليل وبزز وفيا النعاس وكنمونطي لكم هاد الفيديو. توحشتكم صراحة، البارحة راه ما حطيتش معكم حتى شي فيديو. عرفتوا علاش ما حطيتش معكم فيديو؟ حيتاش ما كانتش عندي connexion، ما كنتش معبئه وصافي. هادشي اللي كاين الحباب، انا كتشارجي الفيديو صوبتو قاديتو، ماشي شارجيتو غير صوبتو بحال في التليفون، قاديتو درت فيه، ايوا من جيت بغيت نحطو لكم غير connexion ما كايناش صافي، ومشى داك الفيديو راه كاع بقيت حطيتو لكم وصافي الحباب. هادشي اللي كاين. انا نقرص الخبيزات ديالي، شفتوني كيفاش ما درت ليهم الخبيزات ديالي، ما شاء الله طلعوا غزالين الحباب، والله الا طلعوا زينين ما شاء الله، ولكن راه قرصتهم بالفينو وعطيتهم الفينو حتى قالوا بارك، والله العظيم الا عطيتهم الفينو حتى قالوا بارك، دخلت معاهم الفينو بحال عاجناه فيه، والله العظيم الحباب جعلان مزيناتو، والله الا ما شاء الله زعما جا زوين. واصلا الخبز فيه الفينو مقرص بالفينو كيطلع زوين، والله الا كيطلع زوين، يطلع غزال تاع المقله بطبوط. انا كنقول ليه الخبز البطبوط البطبوط يا اختي كيطلع زين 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 زين. ايوا صافي الحباب، انا غنقرص هنايا مزيان الخبيزات ديالي، رققتهم حتى ولاو رقاق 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 بزاف، وهذيك اللاطه راه صافي ساليت من داكشي. وهنا ما قلت باش نغطي، وغطيت بالصلايه، سمحوا لي انا ما غطيتش حاجة نقية كنقلب عليها باش نغطي. ايوا الصلايه هي ماشي مشكل، نعمه الله وكنصلوا عليها ماشي مشكل، بحال نعمه الله بحال الصلاة ولا لا. ايوا المهم الحباب، هنا راه غندير فينو وغندير فيه الخميرات، وغندوز نجيب دوك المسيمنات نقرصو في هاد الطابله الزوينة الجميلة، والله ما سخيت بها نردها لمولاها، وحق الله ما سخيت بها. وشوفوا الحباب والله الا نفعاتني، عرفتي خرجتها لهيها الكوزينة وكنهز من تما وكنطيب، نفعاتني والله الا نفعاتني. ها هو جا الاخر تاعو، ها هو عاوتاني جا بلاطة، وانا لوح لي اللاطه هنايا ديسير بعد مني، برزتني والله الا الحباب لا برزتني، وحط بسيطة من ما كان ضل يغوت عليا، شد ليا في رجليا ومن ندعو ما يبيش يسكت، برزتني والله الا برزتني. ايوا هادو هما الوليدات، والله درت هاد الخير وصافي. ايوا الحباب بتربي يسهل عليكم، انما ديروا لي واحد like واحد abonner وديروا لي ال partage، ولا كانت فضلا وليس امرنا الحباب. دوزوا لي هاد الفيديو في القناة ديالي في التلفازه عندكم، الله يسهل عليكم يا ربي. دوزوا لي الفيديوهات، وإلا كانت عندكم شي حاجة نتوما راكم خواتاتي، راه ما كاينش اللي يوريني من غيركم. الا بغيت لكم شي حاجة في هاد الفيديو ولا شي حاجة كتخص هاد المشروع اللي دارت ولا شي حاجة، فيدوني بها، وانا اي حاجة كنتقبلها منكم وكنفرح والله الا ملي كنشوف دوك التعليقات ديالكم، ملي كندير لكم دوك القليب الا انا داكشي التعليق عجبني. الله يسهل عليكم يا ربي والله يعطيكم الخير. انا منين ندير لكم قليب راني قريت التعليقات، وانا راه كاع التعليقات كنقراهم وكنفرح منين نقراهم، والله الا تنفرح. ها انتم كيف ما كتشوفوا درت الفينو ودرت داكشي، وهنايا غنكلكم دور دور صافي ودور هكا صافي الحباب، وماشي مشكل. هنا يلا باقيين يلا بادين المرة الاولى الثانية الثالثة تنتعلموها بشوية بشوية. ها انتم هنايا راني تنطيب دايرة على التليفون، راه باقي فيه والله الا التليفون فيه 5%، فيه 5% ودايره فيه الضو. انا هنايا تنطيب اخوتي البطبوط، بطبوط راه على مزيناتو ما شاء الله. عافاكم ملي غتشوفوا في الاخر قولوا لي شحال الثمن ندير ليه، ملي غتشوفوا غنحطو في اللاطه هذيك الساعة قولوا لي شحال الثمن. هانتوما البطبوط تبارك الله كله صراحة تنفخ، كله ما شاء الله عليه تنفخ والله الا زعما جات بطبوط ما شاء الله عليه، عجبني بزاف انايا، يعني انا عجبني حتى الناس غادي يعجبهم. انا ماشي كنشكر راسي، كنشكر حاجتي وهي ما عجبانيش، بالعكس الا كانت واحد الحاجة ما عجبانيش غنقول لكم ما عجبانيش. اما المسمن صراحة بالنسبة للتقرميشه، بالنسبة لمن تقطعيه كيجي مشروات، بالنسبة جا زوين، ولكن النظرة انا ما عجبنيش، ما عرفتش علاش، حيت ما كثرش ليه الفينو ولا ما عرفتش الفينو. هاد المرة غادي نكثر ليه الفينو نشوف غايجي، غادي نجيب حتى الزبدة ديال الطوراق غادي نجيبها ان شاء الله، حيت ما درتش الزبدة ديال الطوراق. صافي هنايا الحباب قولوا لي الخبز كيفاش جا عافاكم، واش عجبكم ولا ما عجبكمش، قولوا لي الثمن ديالو، حيت حنا عندنا هنايا في اكادير هاد البطبوط كيدير 50 ريال، هاد البطبوط ديال الدار كيدير 50 ريال. نتوما قولوا لي عافاكم شحال الثمن، انا درت ليه 50 وانا كيبان ليا تاع 60 ماشي 50، ولكن الله يجعل البركة 50 ريال. الله يسهل عليكم الحباب والله يكثر خيركم. انا راني تنقول لكم بحال حاسبكم عائلتي، داكشي اش كنقول لكم وروني قولوا لي كاع، فهمتوا؟ انا والله الا حاسبكم عائلتي وحاسبه انا وحده منكم، وانتم معايا وانا معاكم. الله يسهل عليكم كاملين، الله يخليكم ليا. انا كنشوف غير من التعليقات ديالكم كتهضروا معايا عادي بحال ان تتعرفوني، والله يسهل عليكم في هذا النهار، الله يخلي لكم صحيحتكم. ايوا هنا الحباب راني درت الغدا تاني، راه من 9 وعندنا اليوم الحد. ها انتم انا درت هنايا مريقه على قد الحال، قبلوا لينا على مريقتنا خوتي، ومريقه الزربه ومريقه الخدمة، وانتم عارفين مريقه الخدمة كي دايرة والزربه، والدري يغوت الطفلة برا الزنقة شحال من مرة تابعاه، والطفل تاني كيخرج تحل الباب كنتبعها، ونعاوتاني يضربوها الدراري يضربوني وك وك. عرفتي اش غنقول لكم، والله العظيم من زاد النهار عبزز، والحمد لله نهار ديال الله سبحانه وتعالى، الحمد لله والشكر لله. الماء هنا رديت المقرش تاع الماء باش نغسل بنتي راسها، وما ساليش نغسل لها راسها، والله ما لحق الوقت باش نغسل لها راسها. في الاخر خرجت كاع ما غسلت لها راسها، تعطلت عرفتي، خرجت حتى 4 جديدة عاد خرجت صافي. وجاتني الدوخه، قلت لامي والله ما كرهت نعسها شي 5 دقائق ولا 10 دقائق، غنرد المجا شوية وتحيد مني ديك الدوخه ديال المسمن وديال الوقفان، حيت ما عنديش الريش ولا البوطه الصغيرة باش نجلس غير واقفة، والبوطات عندي المقله ولا درت 2 مقلات بعدا عاونوني شوية. هنا راه ولدي كل نوبه كيجيب لي هاد اللعبة، كيقول لي ماما فسخي ليا، ماما فسخي ليا، هو ما تيهضرش غير كيقول لي كينعت ليا بحال داك الزنزون. صافي هنايا ملوي راه حيدتو من الطريق باش ندوز، وهنا بقات غير وحده غادي نرميها ان شاء الله، وغادي نشد داك الملوي غادي نديرو. نتوما غتشوفوا الملوي كيفاش داير من البنه وداك كاين. انا ما كيطلعش ليا الملوي بحال هكا في الشكل ديالو من برا، انا الملوي ديالي كيطلع زوين. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هنايا على الملوي، هاد الملوي درت ليه 50 ريال. حنا الملوي الحباب هنايا عندنا في اكادير ديال 70 ريال. صراحة انا راه ماشي ما عمرني شريت الملوي، انا شريت الملوي عرفتو كيفاش داير. انا الملوي الحباب الملوي ماشي مسمن، الملوي الضعيف، انا شاريه ب70 ريال من المحل، وانا درت ليه 50، يعني نقصت فيه بزاف. يعني هو خصني ندير انا 3 دراهم، انا درت ليه 50 حيت مني غطيطو ضربوا ليا البرد، قصاح ليا اول حاجة. ثاني حاجة ماشي قصاح بزاف ولكن شوية. ثاني حاجة شديتو انا بحال المسمن باقي دافي، غير دافي ماشي سخون، غطيتو بالميكا. ملي غطيتو بالميكا بحال ما كيداير كاع، ما كيطرى ليه من الفوق ولا فيه الابيض، فهمتوا؟ اما انا مسمن عمره ما خسر ليا، انا مسمن كيطلع ليا زوين. ايوا صافي الحباب، هنا راه غادي نحطو هنايا صافي نصاوبو كامل. وولدي راه كيطلع قالك دعيني، ها انت دعيني يا ماما. انا صافي غنغطيه باش ما نعطيو واحد الجنب. هانتوما شوفوا ولدي دار لي الشهور فضيحة والله العظيم الا ما يتفرقش عليا، راه بحال هكا كيدير ليا دابا. هانتوما كيبكي مسكين، شحال بقى فيا حبيبي. هو دابا هو قالك دعيني دعيني ماما، ملي كيبغي يطلع معاك بحال هكا ومن ندعيه ما يبغيش يسكت، ملي تبدعيه يقولك نزليني، ندعيه يقولك نزليني، وملي تحطيه يقولك هزيني. هو راه ما بغيش يهزو ندعو، راه ما شنو بغي، ماش كيقلب شي حاجة اخرى كيقلب عليها. هنا راه تابعني كيبكي، فهمتي، باش يكون في الكاميرا حال فمو تيبكي، وانا نقول ليه جمع معايا جمع معايا، عاد ولا جمع معايا ولا جلس. هنا راه سكت، هنا سكت راسو بوحدو بالسكاته، هو راه تيبكي داير السكاته صافي تيسكت. هنا غنحيد الالعاب، راه الالعاب خواتهم ليا بنتي وولدي بجوجهم، قالك بغا يلعبوا. هنا بنتي راه في الزنقة وشكون شافو وشكون طلعها، صافي انا حسيت بالهنا صافي وجلست واستحليت. ها بنتي الهم لا بحياة لو تنادي شكون جاب لها الخبار. ما من جد هاديت انا والله شكون جاب لها الخبار. هنا راه ولدي شد لي القفه اللي كنحط فيها الخبز في الشرجم، طيحها ليا في الارض وكيخويها وكنردها وكيعاود يطيح وكنردها وكيعاود يطيح. كنتهنى فيه ملي كنديرو في الشرجم، ملي كنديرو في الشرجم غير كنخاف يطيح ليا والله العظيم الا كنخاطر بيه والله. كاين الله يجعل ربي يكون معاه ويكون معايا يا ربي الحبيب، الا ضرني في ولادي شي حاجة خايبة. انا الحباب راني شطبت غير واحد شوية داك الجاري اللي حيت الخبز والمسمن، هو الاول باش ما نشطبش عليه. عاد شطبت انا الشطيبه وخرجت عاوتاني تابعني قالك حيت شد عطيني قالك شطابه. ايوا هنا مريقتنا انا وامي ووليداتي، مريقتنا على قد الحال، قبلوا عليها الحباب. هادشي اللي عطا الله ولدي حط واحد اللحيمه، واحد شوية اللحيمه في المرقه، ولدي مضارب على اللحم، قال لك والو تعطيني الحيمه، قال لك هم هم هم، قلت لي عمرك ما سقمتي هم طال اليوم، قال لي هم هم زعما اللحم. قلت لي اليوم وليدي قلت لك الجوع صافي، ولكن عطيته مسيمنات كلا واحد شي تاع مسمن. ايوا صافي الحبيب هادشي اللي كاين. ايوا هنايا راني غنخرج، شوفوا ولدي اش داير البكي، ولدي مسكين اش غنقول لكم، بكا بكا قال هذا لهنا راه تيغوت ربي الخالق، شادها خديجة مسكينه. خديجة هنا راه باقا مدوشش ليها، باقا مغسلتش ليها، بقات كاع غسلت لها راسها، دمي غسل لها راسها وخلاتها شنو غندوش ليها. هنا بنتي شاده مسكينه هو تيغوت، بنتي شاده هو تيغوت، قالك والو بيمشي معايا، شاد فيا كيكوش فيا، داك الوليدات كيكوشوا فيا والله يا حبيبه الله، والله الا بقى فيا مسكين. هنا دابا خرجت هانتوما انا غادي للبوسي، درت مسمن لتحت وغطيته بزيف وغطيت ميكا وحطيت عليه كرسي، وهنا الفوق درت اللاطه ودرت الطابله، ودوك الرجلين ديال الطابله حيدتهم وحطيتهم في البوسيت. البوسيت صراحة ما تتهش الحباب والله، داكشي معنكش ليا فيها بزاف باش قاديت هادشي، داكشي معنكش ماشي بحال شي حاجة تكون هابطة وتكون تهزي فوق منها كلشي. دابا داك الخبز وداك المسمن اللي كندير كيتكرفس. ايوا صافي الحباب انا غادية نتوكل على الله، الله ييسر الامور، نتمنوا هادشي نبيعوه ونرجعوا بخير وعلى خير ان شاء الله. هنا البوست دا كندفع باش تصور لكم تشوفوا مزيان. هنا وصلت لكودرون قريبا البلاصة، انا قطعت معكم الفيديو حتى وصلت لكودرون، عاوتاني خدمت معكم الفيديو. ايوا هنا الحباب راني قاده الطابله ديالي، لبستها، لبست الرجيلات وحطيتها وفرشت داك الزويف، وحطيت اللاطه وحطيت المسمن وحطيت الملوي، حطيت الملوي قلت انا حطيت الملوي وحطيت البطبوط صافي. البوسيت راه حدايا. ايوا انا كنتسنى هنايا تيجيب ليا الله رزقي، نقول يا ربي تجيب الرزق، جالسة وتندعي وكنقول يا ربي تجيب الرزق بخاطري، ويا ربي تيسر ولا تعسر، يا ربي الحبيب كون معايا ومع جميع المسلمين ومع وليداتي يا ربي الحبيب، يا ربي يا سيدي ربي يا فتاح يا رزاق. يا فتاح يا رزاق. هنا راه كنشوفك نقول هذا جاي يشري معدي، نشوفك نقول هذا جاي يشري معدي، نشوفك نقول هذا جاي يشري معدي، على شافيه نقول هذا غير يشري معدي، وليت فيا الوسواس القهري. ولا فيا الوسواس القهري. المهم الحباب تنشوفك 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 تنشوفك. هنا الحباب ما جا شرا ما عندي حتى شي واحد صراحة، ما نكذبش الخوت، حتى واحد ما جا شرا ما عندي حتى شي واحد ما جا سول فيا. ايوا وليت تحولت لهاد البلاصة، شفتوا هاد البوسطه هادي ما سميتها كاع هي ضمان كاش ولا لا ماشي ضمان كاش، ما سميتها والله ما عرفت سميتها. تحولت حداه هنا في الشارع الكبير، حيت ما في الاول ملي جلست في واحد الشارع فيه بنادم صراحة، ولكن في ديك الطوموبيل واقفين من هك ومن هك ما تنبانش انا بزاف، ولكن الناس كيكونوا مقدين وجايين فهمتوا من هنا من ال village، ماشي بحال تما. ايوا وليت هزيت عاوتاني وجمعت عاوتاني من جديد، وتشوفوا الروينه وتشوفوا الحال وتشوفوا. ايوا صافي ومشيت تما وصافي الحمد لله. هنا الحباب راني بعت السلعة ديالي كلشي بعت ما شاء الله. درت 15 مسمنه ودرت 7 الخبزات، الخبز بعته 50 ومسمن تا هو بعته 50 باش نكسب الناس ان شاء الله. المرة الاولى ضروري من تضيعي وضروري من تجيبي السلعة عاوتاني وضروري من تجيبي الحوايج ثاني فاش تحطي وفاش تشري وديري. في الاول كتكون الخسارة، كنتمنى ربي يسر امور صراحة ما نكذبش عليكم كنخسر بزاف، دابا كتخسري اكثر من تربحي، وان شاء الله ربي يسر امور ربي يخليكم صحيحتكم. ايوا هنا راني وصلت وليداتي راهم لاقيين ليا مساكر، جات ليهم واحد بيمو، ولادي ملقيين ليا وفرحانين. انتم زياد راه زيدي ويعنق ويعنق ويعنق. هنا راه بنصور لكم، صورت لكم بالكاميرا مقلوبة، سمحوا لي على التصوير، الله يسهل عليكم يا ربي. بنتي مسكينه فرحانة قالت لي ماما بعتي ماما بعتي، قلت لها ماما بعت. ايوا هادشي اللي كاين يا حباب، الله يسر ليا وليكم ويجعل ربي يوفقكم ويسهل عليكم يا ربي الحبيب. شوف كديرها خديجة الهبيله والله الا خديجة. ايوا هنا الحباب راه لقيت امي غاسله على راسها. هنايا راني ولدي راه كيطيح لي التليفون كنهزو كنبوسو، كيطيح التليفون كنهزو كنبوسو. قلت لها تعالى طيحو هرسو انت كاع، انا ما غنضربكش حيت توحشتك بزاف بزاف، غنبوسك ونعنقك ونبوسك ونعنقك. ايوا صافي الحباب، الله يسهل عليكم، سلام عليكم.